اهلا وسهلا ومرحبا بكم. قناة هنا اريزونا تنقلكم الى مطعم السندباد في حلته الجديدة. مطعم السندباد اخواني فتح الان تقريبا، والحقيقة في حلة جديدة وإدارة جديدة، والإخوان اللي يشتغلون كلهم أصحاب تجربة كبيرة. هذا هو السندباد، وراح ندخل بيه وراح تشوفون بيه أشياء تعجبكم إن شاء الله، ويكون مطعمكم المفضل. هذا هو مطعم السندباد. هذا راح نركز على ال section اللي هو خاص بالصمون والخبز. هذا اخواني احنا بال section الخاص بالخبز والصمون وبعض الامور القطايف اللي هسه راح نسالهم وينطوكم معلومات كافيه عنها. الان اخواني راح نلتقي بشاب تعرفوه، هذا هو اهلا وسهلا بالمطعم السندباد صفاء العراقي. صفاء، ايش قاعد تسوي الان؟ قاعد اخبز من الساعة 8 الساعة 7 العصر. خبز حار، صمون حار، حبيب عجين. نعم. من الساعة 8 الصبح للساعة 7 العصر. و7 ايام بالاسبوع؟ 7 ايام. يا اهلا وسهلا بكم من مطعم السندباد 24 ساعة فاتحين. الله يخليك. نقدر نشوف الخبز هنا وهو بالتنور. عاشت ايدك صفاء. ننتقل الى العزيز سيف، اللي هو مسؤول عن الصمون وبعض الامور. سيف، شلون صحتك؟ زين ان شاء الله. زين حبيبي. سيف، شنو اللي انت تسويه هنا؟ احنا نسوي صمون fresh. اي. ولحم عجين fresh. نعم. عندنا جاهز مثل ما تشوف بالكيس. اي. To go. نعم. واللي يريد fresh نسوي له fresh بالصاله، أو يعني جاهز هذا هو. او fresh نسوي. هذا جاهز ينباع. وال fresh؟ ال fresh نسويه يعني قدام ال customer. Okay. هذا الفرن مال الصمون اخواني قاعد تشوفوه، وبقطايف هاي مو تمام؟ مناقيش. مناقيش بعد غير هذه. هسه حاليا عندنا لحم. اي. مرحبا عمي. اي. عندنا لحم. اي. وبالمستقبل ان شاء الله نسوي جبن وزعتر. المستقبل القريب ان شاء الله. ان شاء الله. يا ممنونين منكم. شكرا للعزيز سيف، وشكرا للعزيز صفاء، وممنونين منهم. واخواني اهلا وسهلا بكم بابناء الجالية، تجون كل صباح كل مساء تاخذون خبز حار ومكثف وصمون حار ومكثف اللي يعجبكم ان شاء الله. هذا هو السندباد بحلته الجديدة وبادارته الجديدة وبالعاملين الاخوة اللي هم لهم تجربه كلش كبيرة في ولاية اريزونا. اهلا وسهلا بكم. شكرا سيف حبيبي، وشكرا صفاء. شكرا لكم، شكرا، مع السلامة.